مساء الخير جميعا. احد المتابعين طلب مني طلب. تعال ابيك بسالفه. والآن مع المفاجأة. ايه هننفجر ولا ايه؟ لا، بصل زي ما تدريجي انه يحمر. شوفوا ليش كذا اللون تغير. وحركه 3 مرات 4 مرات، بس اهم شيء تنطرون ما ينشف. نشف نعطيها زبده نسيحها ونحركها لين ما تذوب عدل، وبعدين نشيل المقلاة عليه. انا عندي تونه طبعا بدون زيت، انا عندي اياها بالماء. مو عاجبتك التونه بالماء تقدر تحط بالزيت، تحس انها ناشفه تقدر تزيد زيت زيتون، هذا شيء راجع لك. اول شيء نضيف البصل اللي طبخناه قبل شوي، وراها قفشه مايونيز، وراها قفشه دوجون ماسترد، وراها خيار مخلل مقطع صغار، واخر شيء اختياري معبوج، اللي حاب حاب واللي مو حاب كيفه. فلفل اسود، واخر شيء طماطم مجفف مقصص صغار، تقريبا نص كمية التونة. كني عفست الدنيا. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. عدت على خير، كان بورت فاضي. المهم نخلط المكونات مع بعض. هو خيار مخلل حامض، بس اللي حاب يعني حموضه زياده يقدر يرش عليها عصره ليمون. اصلا تقدر تحطه في صمون شباته، اذا ما عندك شباته تقدر تحطه بتوست، تقدر تحطه بخبز، اللي يريحك. الشباته عندي عملاقه، ما راح اضطر اني احط نص بنص. هذا النص الاول اللي تحت نسخن دهنه بزبده، نسخن ننطرها تسخن شوي عشان نضيف المكونات. هذا القوام اللي انا ابيه، ما بيحرقها. شوف منهم كذي تكون جاهزه. نحط الجزء الثاني، هذه الثانيه خليها، وعلى الراحه نشتغل بالاولى. الحين حطينا البستو خلصنا، نعطيها تونه ونصف الكميه. ما اقدر اصف وانا قاعد اصور، اعطوني دقائق اخلص واعطيكم صوره نهائيه. الحين صارت التونه جاهزه، نسكرها، والله ملاقه 12 كبرها، ونشيلها بكبرها ونحطها مره ثانيه بالتوستر، خليها تسخن من برا مثل ما سخناها من داخل. هذه صمونتنا جاهزه. احس اني شلون قصصت كذي.